الله معكم. الاعتراض الثاني عشر يقول: كم كان عدد الذين شفوا بالقرب من مدينة أريحا؟ يقول المعترض إن متى 20:30 يقول بوجود شخصان أعميان نالا الشفاء، في حين أن مرقس 10:46 ولوقا 18:35 يقولان بوجود شخص واحد. بداية نقوم بقراءة الآيات التي قام المعترض بذكرها، فنقرأ في متى 20:30: وإذا أعميان جالسان على الطريق فلما سمعا أن يسوع مجتاز صرخا قائلين: ارحمنا يا سيد يا ابن داود. ونقرأ في مرقس 10:46: وجاءوا إلى أريحا، وفيما هو خارج من أريحا مع تلاميذه وجمع غفير كان برتيماوس الأعمى ابن تيماوس جالسا على الطريق يستعطي. وأخيرا في لوقا 18:35: ولما اقترب من أريحا كان أعمى جالسا على الطريق يستعطي. لقد وقع المعترض في مغالطة الفروع. مغالطة الفروع تعتمد على أن المعترض رح يدعي أن التصريحين هما متناقضين، في حين أن التصريح الأول هو جزء من التصريح الثاني، أو أن التصريح الثاني هو جزء من التصريح الأول. وفي مغالطة الاحتجاج من الصمت. مغالطة الاحتجاج من الصمت هي الخطأ في الاعتقاد بأن عدم ذكر حادثة معينة يعني عدم وقوعها. إن يسوع المسيح له كل المجد قام بشفاء شخصين أعميين على الأقل بالقرب من مدينة أريحا، وهذا ما دونه لنا متى 20:30. وحين نقرأ مرقس ولوقا نجد أنهما سجلا شخصا واحدا فقط من بين هذين الشخصين، لكنهما لا ينكران وجود أي شخص آخر. ونجد أن مرقس قد ذكره بالاسم، فيقول أن اسمه كان يدعى بارتيماوس. عند التدقيق في الآيات التي قام بذكرها المعترض نجد أن المعترض افترض أن الآيات الواردة في مرقس وفي لوقا تقول بوجود أعمى واحدا فقط، في حين أن النص لا يشير إلى ذلك. هنا سقط المعترض في مغالطة الاحتجاج من الصمت، حيث أن الآيات لا تقول ما يريده المعترض. أمر آخر هو أن متى قام بتسجيل شخص إضافي للذي سجله مرقس ولوقا، فمتى سجل شخصان وهو العموم، في حين أن مرقس ولوقا سجلا الفروع وهو شخص واحد. الآيات متوافقة بعضها مع بعض ولا يوجد أي تناقض فيما بينها. ربي يبارك حياتكم ويمنحكم نعمة وبركة. الله معكم.